بورد هنشوفها سوا. هنبص على البورد، هنشوف البورد ماشيه ازاي. ادي الجوينت، وده ايه اللينك التاني. بالتالي كده واضحه. ده لينك، ده البن الموجود مش كده. لما نيجي نبص هنا البن لوحده، وبعدين اللينك ده اهو، واللينك التاني اهو اللي احنا الرأسي. يناظر المساحة دي اللي احنا ملتصقة بالايه، بالبن، المساحة دي صح، ويناظر المساحة ديت اللي هي المساحة التانية على البن. يبقى بين اللينك ده، بين الهول وبين البن، المساحة ديت في بينهم ايه؟ في بينهم انضغاط، او التلاصق اللي بينهم نتيجة الفورس اللي موجودة لفوق او لتحت بيعمل انضغاط. وبالتالي ايه اللي بيحصل؟ باخد المسمار دهوت كده اللي هو الكروس سكشن بتاعه مدور، واقول ان ده الديامتر بتاع المسمار، المساحة اللي بيحصل عليها انضغاط من اللينك اهو، ده تي. يبقى اذا المساحة المسقطة بتاعتي اللي هي بيحصل فيها انضغاط عبارة عن ايه؟ الديامتر بتاع المسمار في التخانة بتاعت اللينك نفسه اللي هو تي. اوكي، يبقى اذا المساحة بتاعت البيرنج بريشر بتساوي التي في الايه؟ في الديامتر. وعشان كده احنا لازم ايه؟ ناخد بالنا كويس قوي انه المساحة في البيرنج ستريس او البيرنج بريشر هو المساحة المسقطة للهول او للمسمار اللي احنا داخل في الاعتبار. يبقى اذا احنا بنقول فورس اهيت، يبقى في بروجكتد اريا شايفينها اللي هي دي على المسمار اللي يناظرها ده على الايه؟ البن. هنا بيبقى تي، وهنا الديامتر بتاع الايه، او ده شايفينه ده اللي هو الديامتر بتاع الايه؟ الهول. يبقى اذا كل الشغل بتاعنا بيبقى داخل من خلال الابعاد. ناخد البروجكتد اريا بين الهول وبين اللينك نفسه، التخانه بتاعته اللي هي الهول ديامتر اللي هو الدي، واللينك تخانته دي. لما نضرب الاثنين في بعض كانوا مستطيل اللي هو المساحه المسقطه بتاعه البن، نقسم عليهم الفورس اللي هي موجوده في اللينك نفسه اللي هو تخانته دي تي، يبقى يديني البيرنج بريشر اللي هو سيجما بي. يبقى احنا دلوقتي عرفنا انه في عندنا نورمال ستريس سيجما على الاريا، عندنا شيرنج ستريس اللي هو تاو اللي هو فورس على الاريا الموازيه، مش السيجما، الفورس على الاريا العموديه. الشير تاو الفورس على الاريا الموازيه، والبيرنج ستريس اللي هو الفورس على المساحه المسقطه للوصله بتاعه المسمار اللي فيها الجوين. يبقى احنا عرفنا دلوقتي ان حاجه جديده في الحلقه ديت انه في عندنا بيرنج ايه؟ بريشر. جميل. اقدر طبعا الستريس اللي عندي او الفورس اخدها اسقطها على اي مساحه مايله زي ما موجود في السلايد ديت. الفورس بي، المستوى المايل الازرق دهوت بزاويه ثيتا مع راسي. لو انا عملت سيكشن في الحته ديت بالمستوى ده، هيبقى الفورس هنا بي على مساحه مايله مش كده. بتعامل مع ده ازاي؟ بقوم واخد الفورس ديت واقوم محللها في اتجاهين، اتجاه عمودي على المساحه واتجاه موازي للمساحه. العمودي بيديني ايه؟ سيجما، الموازي بيديني في او شير ستريس، وبالتالي اقدر اتعامل مع المساله. يبقى اذا الموضوع فيري سيمبل بالنسبه لنا. في اي مكان في المعدن، داخل المعدن، اقدر اجيب كل كومبوننتس بتاعت الستريسز اللازمه لو انا محتاج لها.
في حاجه اخيره بقى واللي هي بدانا فيها او من شويه، اللي هي الفاكتور اوف سيفتي، ودي حاجه مهمه جدا بالنسبه لنا كناس بنعمل، احنا بنتكلم على الميكانكس وماتيريالز، هو مقدمه للميكانيكال ديزاين. الميكانيكال ديزاين اللي هو العلم اللي انا من خلال عندي ادوات بتعلمها من ضمنها الميكانكس وماتيريالز اقدر اعمل تصميم. يعني ايه تصميم؟ يعني اختار كومبوننت يقدر يشتغل في معده من غير ما يحصل له فيلير او ما ينهار. مثلا عجله الكاوتش في العربيه لها كام مسمار؟ 4 او 5. عدد المسامير ده احنا بنحدده بناء على ايه؟ علمنا بالماده بتاعت المسمار، الاقطار، قطر المسمار والهول والهب اللي المسمار بيربط فيها، والابعاد بتاعت الفريم بتاع الكاوتش او الجانت. يعني ده كله بنعرفه من خلال صفات المواد اللي احنا بنعملها تيستنج وعلاقات الميكانكس وماتيريالز. في التصميم بنقول ان الفاكتور اوف سيفتي بتاع اللي هستخدمه للتصميم بتاعي يساوي كذا، اللي هو بيساوي السيجما الاوبل على او السيجما الاوبل او بيديني السيجما الاوبل بمعلوميه الايه؟ الالتيميت سترينث. يبقى اذا مهم قوي ان احنا نبقى فاهمين يعني ايه فاكتور اوف سيفتي وبيستخدم في ايه. بيمر علينا في السترينث وماتيريال لانه ده جزء من الايه؟ السبجكت بتاعنا في السترينث وماتيريال. طيب هل احنا عندنا مصدر الاجهادات فقط احمال؟ لا، مش لازم يكون احمال، ممكن يكون في عندي مصدر الاحمال حراري. يعني ايه حراري؟ احنا بنتكلم على مثلا نفترض احنا عندنا في الصيف درجه الحراره ايه؟ عاليه، ونفترض ان احنا الحراره عاليه معناها ان عارفين ان احنا المعادن بتتمدد بالحراره وتنكمش بالبروده. نفترض انك انت حاطط قطعه حديد بين جزئين ثابتين، اوكي، والحراره زادت، ايه اللي بيحصل للحته الحديد ديت؟ طولها بيزيد. طيب طولها بيزيد، ايه اللي بيحصل؟ بتلاقي ممانعه من الحطين اللي احنا بنتكلم عليهم، الجزئين الثابتين، وبالتالي ده بيشكل عبء على المعدن، بيعمل اجهاد على المعدن. وبالتالي التغير الحراري مهم جدا ان احنا نفهم علاقته بتغيير الاطوال في المعادن، والمهم جدا ان احنا نتحسب له في لما نيجي نعمل توازن ميكانيكي داخل الكومبوننتس في دراستنا في الميكانكس وماتيريالز، ان احنا ازاي ندخل الثيرمال بارت في المعادلات. نبص على السلايد ونشوف القصه هتمشي ازاي. لما نبص هنا على السلايد هنلاقي انه الدلتا في تغير الاطوال بالنسبه للحراره، الدلتا بتساوي الفا دلتا تي في ال. الفا اللي هي معامل التمدد الحراري، ودي خاصيه في كل معدن من المعادن، معامل التمدد الحراري. وعندي الدلتا تي اللي هو التغير في الحراره، وعندي اللينث اللي هو طول الكومبوننت. التغير في الاطوال نتيجه التمدد الحراري بمعامل الفا. الفا هذا المعامل برضو قيمه معياريه ثابته، قيمه قياسيه، بمعنى ان انا الحديد له قيمه اسمها الفا ودي معروفه وموجوده في الجداول، الالومنيوم له قيمه، النحاس له، وهكذا. وبالتالي الفا دي موجوده في كل الايه؟ معروفه، يعني ما هياش حاجه سر. يتبقى ان انا عندي اي تغير حراري في اي طول يناظره تغير في الطول. التغير في الطول ده لو انا نفترض ان انا مثبت قطعه حديد، هل هيختفي؟ هل التغير في الطول ده مش هيظهر؟ هيظهر، ولكن في صوره ايه؟ اجهاد. ليه؟ لان احنا قلنا ايه؟ العلاقه بين الانفعال والاجهاد هو المودولس اوف الاستيستي، مش كده؟ طيب لو في انفعال وانا ما سمحتش الانفعال ده انه يظهر وثبت الايه؟ قطعه المعدن، ايه اللي هيحصل؟ هيحصل ان الانفعال ده هيظهر او هيترجم لاجهاد داخل المعدن، سواء كان في زياده في الطول نتيجه زياده في الحراره، او في انكماش او في تغير في الطول بالسالب نتيجه ايه؟ البروده. وعشان كده زمان لو كانوا بيقولوا لنا احنا طلبه في اعدادي لما درسوا لنا معامله التمدد الحراري، انه قضبان السكه الحديد احنا كل شويه بنلاقي فيه فراغ بين القضبان، عشان لما الشمس تبقى حاميه وتسخن القضبان
يبقى الفراغ ده يستوعب الزياده في الايه؟ في الطول. لان لو ما كانش فيه فراغ يستوعب الزياده في الطول، ايه اللي بيحصل؟ هيحصل انضغاط، هيحصل فيه اجهاد على القضبان، هيحصل في حاجه اسمها باكلنج، القضيب نفسه يقوم ناطط من على الايه؟ من على الفلنكات. المباني لما يكون في مباني كبيره عندنا، ايه اللي بيحصل؟ فيه حاجه اسمها فواصل. في المبنى نفسه بيتقسم لاجزاء، وكل جزء مع الجزء الثاني في بينه فراغ بيتملى ماده فليكسيبل علشان يستوعب اي حركه نسبيه بين المباني نتيجه التغير الحراري او نتيجه الزلازل او اي حركات في التربه. يبقى اذا احنا عندنا في تغير في الاطوال، والتغير في الطول نتيجه تغير في الحراره، والتغير الحراري ده ينشأ عنه اجهاد لو احنا لم نسمح للمعدن ان هو يغير طوله طبقا للايه؟ التغير الحراري. جميل. يبقى لما يكون في عندنا مسائل فيها تغير حراري بنعمل ايه؟ الاول نبدا نبص على السلايد مع بعض لو سمحتم. نبص على السلايد. جميل. عندنا المعادله بتاعه التغير في الطول هي دلتا تي او دلتا سب تي، يعني بتساوي الفا في دلتا تي في ال. دلتا سمول اللي هي التغير في الطول، الالفا اللي هي معامل التمدد الحراري، دلتا تي التغير في التمبريتشر، والال الطول الكومبوننت. عفوا. نبص على المساله ديت او على الديمونستريشن. ادى لينك هو طوله ال مثبت بين جدارين، الاثنين ريجيد يعني غير قابلين للتغيير البوزيشنز بتاعهم او التغير. لو احنا تخيلنا ان بي مش موجود سبورت، واللينك ده ادانا له شويه حراره، ايه اللي هيحصل؟ طوله هيزيد بمقدار الدلتا. خلاص. لكن بما ان الجدار عند بي ثابت ما بيتغيرش من مكان في مكانه، يبقى التغير دلتا تي ده هو اكشولي كأن احنا اللينك كان طوله A B وفي الدلتا، وضغطناه لحد الدلتا ديت ما اختفت او بقت صفر، عشان يبقى تاني طوله ال وليس ال زائد دلتا ال. يبقى اذا في هنا اجهاد حدث في اللينك اي بي نتيجه انه في تغير في الحراره، وانه في عدم سماحيه لتغيير طوله بين السبورتس A و B. جميل. وبالتالي نقدر نجيب الاستريس دوت. نقدر نجيب الاستريس ان احنا لو عرفنا نجيب الدلتا يبقى وعارفين الدايمنشنز اللي هي كروس سكشن اريا، يبقى نقدر نجيب الاستريس اللي حاصل نتيجه ايه؟ عدم سماح اللينك او عدم سماحيه اللينك ان هو يتغير او يحرك الاند بوزيشن بتاعه. طيب لو حبينا نشوف مساله بهذا المعنى، نشوف مساله كده هنقول 66 steel bar shown in the figure is constrained to just fit between two fixed supports. يعني عندنا بار المفروض انه يتحط بين تو سبورتس، السبورت بينهم 1 متر، مسافه بينهم متر. التمبريتشر ساعه ما حطينا السبورت ده كانت 30 ديجري سنتيجريد، يعني يا دوبك حطيناه شحط خفيف كده بين التو بوينتس A و B، طوله كان متر. لو التمبريتشر اتغيرت من 30 ل 60 درجه، عايزين ايه هو الستريس اللي هينشأ في البار نتيجه هذا التغير في الحراره. دي المساله. طبعا تقدروا تحلوها مش كده؟ هنعمل ايه قبل ما نبص في الحل؟ هنشوف الايه معادله التغير الحراري اللي فاكرينها، اللي هي دلتا بتساوي دلتا اللي هي الديفورميشن بتساوي الالفا اللي هو معامل التغير الحراري في الدلتا تي اللي هتبقى هنا كام درجه؟ 30 درجه، لان احنا كانت 30 وبقت 60، يبقى التغير بقى 30 درجه. يبقى دلتا تي بتساوي 30 في الطول اللي هو 1 متر. يبقى لما نضرب الثلاثه ببعض يديني التغير في الطول بالمتر. اوكي؟ وبعد كده بنعتبر ان التغير في الطول ده عباره عن كومبريشن حصل، سترين، يعني عباره عن الدلتا اللي حصلت في البار ديت نتيجه التمبريتشر، هنقسمها على طول متر هتديني السترين. حلو؟ لما اضرب السترين ده في الاي اللي بتاع الستيل بتاع اللي موجوده في المساله هيديني الاستريس. فيري سمبل. وبالتالي نقدر نقول ان الاستريس هنا اهو بقى ايه؟ الدلتا اللي هي التغير في الطول عباره عن ايه؟ عباره عن التغير في الطول نتيجه التمدد اللي هو التغير الحراري اللي هو كان 60 ناقص 30 يعني 30 مضروب في الطول بالمتر، واخد بالك؟
هيديني يعني طبعا هو حل المثال هنا خد الطريقه الطويله ان احنا جبنا الفورس الاول وبعدين جبنا الفورس على الاريا، بقت ايه الستريس اللي هي نفس الكلام هنا. جميل. يبقى اذا عندي هنا ايه يعني ممكن برضو على المساله عشان نحلها ابسط من كده. يعني احنا عندنا ايه، هنمشي ستيب باي ستيب. احنا عندنا الدلتا بتساوي الفا في ال في الدلتا تي. اوكي، الفا موجوده، اللي موجود الدلتا تي اللي هي كام 60 ناقص 30 مش كده؟ يبقى اذا جبنا ايه الدلتا. جميل. الدلتا احنا عندنا بنقول ايه؟ بنقول سيجما بتساوي ايه؟ ابسلون في اي، صح؟ احنا عندنا الدلتا، يبقى السيجما بتساوي ايه؟ الدلتا اللي هي كام؟ اللي هي الدلتا على ال اللي هي ابسلون في اي. يعني شلنا هنا ابسلون وحطينا دلتا على ايه؟ على ال. اللي معلومه اللي هي متر، والدلتا اللي ديت اللي جت من المعادله هنا، يبقى ايه؟ اي موجوده اللي بتاعت السي. طيب سيجما بتساوي الكلام ده في اي. طيب نفترض ان احنا ما عندناش اي. طب نعمل ايه؟ احنا بنقول سيجما بتساوي ايه؟ سيجما بتساوي الاف على ايه؟ على الايه. لو احنا عندنا الاريا والاف نقدر نجيبها، يبقى نقدر نجيب السيجما. طب الاف هجيبها منين؟ الاف هجيبها من المعادله اللي هي بتاعه الاف في ال على اي في اي. وبالتالي يبقى وانس ان انا حددت الدلتا نتيجه التمبريتشر تشينج، يبقى عندي الاي والاي اقدر اجيب الاستريس من المعادله زي ما احنا شايفين. جميل. هل احنا عندنا تاني مساله تانية نقدر نحلها مع بعض؟ نشوف. عندنا مساله اللي هي لما يكون في عندنا اكتر من حمل على البار. نفترض ان احنا عندنا بار بالشكل ده محمل باحمال مختلفه within البار، يعني اثناء في نقاط مختلفه من البار، والبار نفسه مثبت بين تو ends. يعني واضح المساله هنا ان انا عندي بار الكروس سكشن بتاعه بيتغير عند نقطه سي، عندي نقطه دي في فورس بتاثر لتحت مقدارها 300 كيلو نيوتن، وعند نقطه كي فورس بتاثر مقدارها 600 كيلو نيوتن، والفورسز عند دي وعند كي النقاط تاثيرهم معلومه. وبالتالي احنا عندنا ال A دي 150 مللي، دي سي 150 مللي، سي كي 150 مللي، وكي بي 150 مللي. الفورس عند دي 300 كيلو نيوتن، عند كي 300 كيلو نيوتن 600 كيلو نيوتن. الكروس سكشن اريا بين سي وبين بي معلوم 400 ملم مربع. الكروس سكشن ما بين A وبين سي 250 ملم مربع. يبقى اذا كل الداتا اللي في المساله مع جيفن مطلوب ان انا احل المساله ل للستريس. يعني عايزين نجيب الستريس في كل حته، ولو جبت الستريس اقدر اجيب، لو عندي الموديل سوفاسيست اجيب الاسترين. طيب المساله هنا بالشكل اللي احنا شايفينه ده محتاج ان احنا ايه نعمل حاجه اسمها نحلها بطريقه اسمها السوبر بوزيشن، او ان انا احاول اركب الاحمال بشكل بسيط وبشكل لوجيك، بحيث يعمل لي ساتسفاكشن للاكسترنال لودنج، وفي نفس الوقت اقدر احل بيه المساله بسيطه. المساله هنا بالشكل اللي هي فيه ده ما اقدرش احلها لسبب، لانه الفورس اللي بين النقطه A والنقطه D، يعني النت فورس بين A وبين D مش عارفها بالظبط كام، والنت فورس بين دي وبين سي برضه انا مش عارفها، لكن انا عارف ان في فورس اكسترنال. خلي بالك وانا باثر بفورس 300، ال 300 دي بتاثر على الجزء اللي فوق وعلى الجزء اللي تحت كله، لان انا عندي مثبت الايه اللينكج اللينك ده بين عند نقطه A ونقطه B، وبالتالي صح يكون في من A ل D في تنشن، او صح ما يكونش في تنشن، يكون في صفر. مش عارفين نعرف ازاي. هنحاول ان احنا نحل المساله باللوجيك اللي موجود قدامنا دلوقتي.
هنقول انه المساله بالوضع بتاعنا ده لما نشيل الفاونديشن تحت هيبقى نعمل فري بودي دياجرام، هنحط مكان الفاونديشن ايه؟ رياكشن، هنسميه ار بي، مش كده؟ جميل. ونقول انه هيحصل نتيجه الاحمال ديت ديفورميشن اللي هي ايه؟ الدلتا عند بي. الديفورميشن ديت نتيجه ان وجود البي ريجيد هتختفي، هيبقى في عندي اجهادات في اللينكج نتيجه انه الفورس اللي عند بي اثرت كانها كومبريشن على اللينك. جميل. طيب مع الكلام ده نقدر ايه؟ نقول انه ان الديفورميشن اللي هي ظهرت نتيجه الاحمال هتختفي نتيجه الايه؟ رد الفعل اللي ظهر عند البي. جميل. طيب هنمشي ستيب باي ستيب. هنعتبر ان عند البي هنعتبره ريدندنت، وهنعتبر انه هنحل زي ما قلنا هنجيب فري بودي دياجرام، هنجيب الرياكشن عند بي نتيجه الاحمال اللي موجوده ديت. هتحل ازاي؟ هنقول هنعتبر انه P1 بتساوي صفر اللي هو عند بي، B2 بتساوي B3 بتساوي 600 اللي هو في 600 هنا، يبقى في هنا لها رياكشن كام؟ 600. خلاص، اللي هو P الحمل لا معلش، هنعتبر ان هنقسم اللينكج دهوت او هنقسم البار دهوت الى 4 اجزاء، جزء من بي كي، من بي لكي، وجزء من كي لسي، وجزء من سي لدي، وجزء من دي لايه. الجزء من بي لكي نسميه 1، كي سي 2، سي دي 3، دي ايه 4. لما نبص هنا نلاقي ده جزء 1 اهوت، جزء 2 وجزء 3 وجزء 4. هنعتبر انه بما ان فينا رد الفعل هنا يساوي الفعل، يعني بما ان احنا قلنا ان احنا حصل الديفورميشن اللي هنا حصل ان في رياكشن خلاها بقت صفر، يبقى حصل من اول نقطة K لنقطة B مفيش احمال، وبالتالي نعتبر ان الفورس في B بتساوي صفر. جميل. يبقى الفورس في 2، الفورس عند نقطة 2 بتساوي الفورس عند نقطة ايه؟ عند 3 بتساوي 600 كيلو نيوتن. الفورس عند 4 هتساوي 900 كيلو نيوتن، لأنه الفورس اللي عند A هتساوي مجموع الفورسز اللي عند D وعند K عشان الايكوليبريم، لأن احنا عندنا الفورس ديت لتحت 300 ولتحت دي 600، يبقى إذا عند A في لفوق كام؟ 900. وبالتالي حددنا هنا كل الفورس في كل منطقة، وبالتالي بناء على كده يبقى في عندنا كل زون نقدر نجيب الاستريس عندها، لان احنا عندنا الفورس ونقسم على الفورس على الاريا تديني الاستريسز. طيب برضو عندنا الفورس وعندنا ال يبقى عندنا الفورس والال، لو احنا عارفين الاي بتاع كل كومبوننت يبقى نقدر نجيب الدلتا ال بتاع كل كومبوننت بالشكل اللي موجود قدامنا في المعادله. وبالتالي هنقول انه ال P1 اوكي بيساوي ناقص ار بي، زي ما اتفقنا قبل كده قلنا الفورس هنا بيساوي الرياكشن زي ما قلنا، وبالتالي او بيساوي سالب الرياكشن، يبقى فيه كومبريشن، وبالتالي يبقى اذا الكروس سكشن اريا في المنطقه دي بتساوي 400 زي ما احنا عارفين من الاول. يبقى اذا الدلتا بتساوي ناتج ضرب البي في ال على الاي على الاي اسف، لان ده كل معلوم، ويفضل بمعلوميه الايه؟ الاي. نطلع نتيجه ان احنا قلنا انه مفيش ديفورميشن، يبقى في اجهاد، يبقى في رياكشن ظهر. الرياكشن ده اللي هو كان محطوط كسيمبل هنا في المعادله اللي هو البي اي اللي هو ار بي، هنا حطينا بس ال، يبقى يطلع عندنا الدلتا بمعلوميه ايه؟
الار بي بما ان الدلتا هناك بتساوي صفر، التوتال دلتا بتساوي دلتا ال زائد دلتا ار، يبقى اذا الدلتا التوتال بتساوي صفر، يبقى اذا ار بي من المعادله طلع قيمته 577. المساله هنا ببساطه شديده بنقول انه الديفورميشن اللي حاصل نتيجه الالونجيشنز في كل جزء، ها، التوتال بتاعه بيساوي صفر، لان احنا ما حصلش في البار از هول الونجيشن، اللي حصل الونجيشن في حته وكمبريشن في حته، والالونجيشن بيساوي كومبريشن عشان المحصله في النهايه بتساوي صفر. وده بحل المساله بهذا على هذا الاساس طلع الرياكشن عند ايه بتساوي 323، الرياكشن عند بي بتساوي 577. اجين لما نحط الرياكشن بقى عند ايه والرياكشن عند بي بالقيم ديت، لو جمعناهم مع بعض المفروض انه التوتال بتاع ار اي زائد ار بي اللي هم ظهروا نتيجه ان احنا عملنا فري بودي دياجرام شلناهم من بين السبورتس فظهر اي ار اي وار بي، مجموع الرياكشنز هنا مع بعضهم، ها، مع التوتال فورسز اللي موجوده 300 و600 بقى 900، التوتال بقى كام؟ لو جمعنا ال 300 و 600 اللي تحت كام؟ 900، وال 323 و 577 اللي فوق جمعناهم هيطلعوا كام؟ هيطلعوا 900. يبقى اذا التوتال فورس المحصله النهائيه لكل الفورسز لازم يساوي صفر، وده عشان في عندنا اتزان استاتيكي للمساله. الكومبوننتس لو مشينا بقى كده عايزين نجيب في كل منطقه من A لحد B، ومن B ل C، ومن C ل D او K، ومن K ل B، هنعرف نجيب بناء على الرياكشن ار اي وار بي ازاي؟ ان احنا نحط هنا 323 ونيجي نحط هنا ال 300 والتحت 323، يبقى هنا التوتال هنا التوتال على A من فوق 323. نبص على السبوره، هنبص على السبوره مع بعض، هنشوف هذا البار وصلنا له في الحل. ده A وده B C K E B، وبعدين عندنا هنا R B طلع ساوي 600 577، وهنا الرياكشن عند ايه طلع لتحت 323. في عندي هنا 300 من الاول، في عندي هنا 600. يبقى لما نيجي ناخد كل زون لوحدها هنحط الجزء ده لوحده 323، يبقى نحط عكسه هنا 323 يبقى عليه كومبريشن بالقيم دي. اما نيجي ناخد الجزء اللي هنا اللي هو ده، عندي هنا 323 وعندي هنا 300، يبقى الفرق بينهم كام؟ الفرق بينهم 23 لفوق، ويبقى في هنا ايه 23 لتحت. هنيجي نمسك الجزء ده اللي هو الكبير، هيبقى هنا 23 ويبقى هنا 600 صح؟ 600 لتحت و23 لتحت، يبقى هنا احنا مفيش عندنا هنا احمال صح؟ يبقى 23 مستمره لحد ال 600 اسف لفوق 23، ويتبقى الجزء اللي هنا اللي هو 23 لفوق 600 لتحت، يبقى بقى لتحت كام؟ نطرح 23 من 600 يبقى 577، ويبقى لفوق هنا 577. جميل. يبقى لو مسكت كل كومبوننت هنا اللي هو ايه؟ فاكرين 1 2 3 4، هنلاقي انه كل كومبوننت عليه تو فورسز عكس بعض ومتساويين. يعني هنا 323 هنا 323 كومبريشن، الجزء اللي عليه تنشن 23 23، الجزء الثالث اللي هو عليه برضه كومبريشن 23
23. الجزء الرابع عليه كومبريشن 577 577. يبقى اذا كل جزء عليه 2 ايكوالي فورسز في اتجاه المخالف العكس بعض. وعند لو جمعنا، لو عملنا سميشن دول مع بعض هيدوا لي ال 600. ولو جمعنا الاثنين دول مع بعض اللي هي عند نقطه 2 اللي هو ده وده هيدوني ايه؟ ال 300. يبقى اذا المعيار بتاعي في الكوليبريم ان انا، او في الحل بتاعي، انه لما بحل بسوبر بوزيشن يبقى عندي كل النقاط اللي انا حليت عندها بتدي، لما بجمعها الانترنال فورسز بتختفي ويبقى اكسترنال فورس. لو كان مساله من اول اكسترنال فورس موجوده قيمه، لازم تحقق الايه؟ الجمع بين التو فورسز لما جمعناهم. وبالتالي لو بصينا على السلايد هنا عند نقطه A لما نحط A مع السبورت هتختفي كل الفورسز، مفيش عندنا فورس، في عندنا اكشن ورياكشن داخليين. لكن لما نحط الجزء A اللي هو من اول A اللي من A ل D، نبص على السلايد لو سمحتم، من A ل D نبص من A ل D هنلاقي انه نحط الدي مع بعضها هنا هيظهر ايه؟ 300 اللي هي زي ما شفنا على السبوره. ولما نحط الجزء 3 مع 4 هيظهر برضو ال 600 لما نحط عند نقطه عند النقطه K. جميل. يبقى اذا في حلولنا للمسائل لازم هيبقى عندنا حاجه مهمه جدا اللي هي الاتزان. لازم الاتزان يحقق شرط ان السميشن اوف فورسز تساوي صفر. السميشن اوف فورسز ديت لو احنا عملنا سيكشن او عملنا شلنا جوينت هيظهر لي فورس نتيجه الجزء اللي احنا شلناه بتاع الفري بودي دياجرام. في الحاله ديت السميشن اوف فورسز عند اي نقطه في الاستراكشر لازم بتساوي صفر. ليه؟ لانه ده شرط الاتزان. لو السميشن اوف فورسز مش صفر بيساوي قيمه ثانيه، بمعنى ايه؟ معناه ان الجسم ده متحرك وانه بيتحرك في اتجاه السميشن فورس او النت فورس او الريزلتنت فورس، ودي قصه ثانيه بتاع الداينامكس مش هنشتغل فيها دلوقتي. يبقى احنا بنتكلم على ستاتيك ايكوليبريم، بنتكلم على السميشن اوف فورسز بتساوي صفر عند اي نقطه داخل الاستراكشر. لما احنا بنحط الاستراكشر مع بعضه ومفيش اكسترنال فورس بتاثر من الاول يبقى هي هتختفي. لما بنفصل بيبان الفورس نتيجه ان الاستراكشر كان ماسك في بعضه وكانت الفورس ديت موجوده في النقطه ديت اكشن ورياكشن، الاثنين كان بتلاشي بعضها مع التو كومبوننتس اللي احنا فصلناهم من بعض. لو احنا في المساله ديت عندنا المودلس اوف سيستم يبقى نقدر نجيب الدلتا ال بتاع كل كومبوننت. احنا هنا جايبينها في المساله في الحل بدلاله الايه؟ بدلاله المودلس اوف سيستم. يبقى احنا كده عرفنا مع بعض لما يكون في عندي ثيرمال ستريسز بنعمل ايه وبنحل ازاي. لما يكون في عندي ستاتيكالي انديترمينت بروبلم، او لما يكون في عندي اكتر من حمل بيأثر على مدار او على بطول اللينك، يبقى ازاي بتحسب له في الحل بتاعي. نقدر هنا نقول انه احنا خدنا شويه يعني انفورميشن كويسه مش بطاله بالنسبه لي للكورس. ناخد مثال تاني مثلا زي اللي قدامنا في السلايد. لو عندنا شيت، عندنا بليت من المعدن، الثيكنس موجوده لها ثيكنس والابعاد عباره عن قطعه مربعه 15 في 15 بوصه، وكان في تحميل على البليت ديت في اتجاه اكس واتجاه زد. اتجاه واي مفيش عندنا احمال لو خدت بالك. وعندنا مثلا 4 نقاط على محيط دائره داخل المعدن. السيركل اوف ديامتر دي 9 انشز اللي هو السيركل اللي هي موجوده عند ال4 نقاط على محيطها A B C D is scribed on an unstressed aluminum plate of thickness T بتساوي 3/4 انش. يبقى تخانه البليت 3/4 بوصه. Force acting in the plane of the plate later cause normal stress سيجما اكس بتساوي 12 كي اس اي. قلنا 12 كي اس اي يعني 12 كيلو باوند بير سكوير انش.
and سيجما زي بتساوي 20 كي اس اي. 4 اي بتساوي 10 في 10 اس 6 بي اس اي and في او ميو يعني بتساوي تلت. determine the change in the length of diameter AB length of diameter CD. طبعا احنا عندك هنا الهول من الاول الديامتر واحد، لكن لما يكون في عندك تحميل بشكل مختلف في اتجاهين، احنا اتفقنا قبل كده ان في عندنا linear strain في lateral strain، مش كده؟ يعني لما نحط سيجما زي في المسألة اهو سيجما زي كده بنعمل شد، ايه اللي بيحصل؟ المفروض ان الدي سي الديامتر دي سي طوله بيزيد، يعني هيبقى كانه اليبس، الدايره ديت هتبقى اليبس، ها الديامتر الكبير في اتجاه سي دي والصغير في اتجاه اي بي. طيب واحنا بنشد كده في ستريس تاني في اتجاه سيجما اكس اشتغل. جميل، يبقى اذا سيجما اكس هيحصل فيه استطاله، وفي نفس الوقت هيحصل فيه كومبريشن في اتجاه الليترال اللي هو بتاع سي دي. يبقى انت عندك في اتجاه سي دي حاجتين، الزياده في الطول نتيجه الاستريس سيجما زي، ونقص في الطول نتيجه الاستريس سيجما اكس. والعكس صحيح بالنسبه للايه الطول اي بي. اي بي بيزيد نتيجه اللينير سترين نتيجه اللينير ستريس سيجما اكس، وهيحصل في ريدكشن في الطول في اي بي نتيجه ان انا بشد في اتجاه سيجما زي. يبقى اذا بيحصل ليترال ديفورميشن في الاتجاه العكسي نيجاتيف. يبقى اذا المساله بتعتمد على لازم استخدم فيها بواسون ريشيو، مش كده؟ زي ما اتعلمنا قبل كده في طبعا دي مش هول، لان الكروس سكشن اريا هنا هنتعامل معاه كانه بالكامل طول البليت بالكامل 15 بوصه في 3/4 بوصه، لكن دي عباره عن علامه على سطح وعايزين الابعاد التغير في الابعاد. وبالتالي احنا عندنا معادلات خدناها علشان نتعامل مع الليترال سترين واللينير سترين، مش كده ولا ايه؟ وبالتالي احنا قلنا جنرالايزد هوكس لو اللي احنا بصينا عليه كده بيقول سيجما اكس بتساوي ايه؟ اسف ابسلون اكس بتساوي سيجما اكس على ايه؟ ده اللي هو دايركت سترين المباشر نتيجه الايه؟ الستريس في اتجاه اكس، اللي هو فاكرين زمان اسمه ابسلون اكس، اوكي؟ ناقص الليترال سترين في اتجاه اكس نتيجه الابسلون واي، ناقص الليترال سترين في اتجاه زد نتيجه الابسلون زد. ابسلون واي اللي هو الديفورميشن في اتجاه واي نتيجه الستريس في اتجاه واي، والابسلون زد او زي هو اللينير سترين في اتجاه زي مضروب في البواسون ريشيو عشان يديني الليترال سترين. جميل، يبقى انا عندي هنا بس 2 ستريسز بس، الستريس في اتجاه واي بيساوي 0، وبالتالي المساله هنا هنشيل الكل سيجما واي كله بيساوي 0 في المعادله في المعادلتين سواء كان ابسلون اكس او ابسلون واي، ونطلع منها النت ديفورميشن باستخدام بقيه القيم، ونطلع منها بابسلون اكس وابسلون واي. وبالتالي نقدر في الجنرالايزد هوكس لو نطلع القيم بتاعه الابعاد اللي هم بتاعه A B و A B و C D زي ما هو مطلوب مننا بالظبط. وبكده يبقى احنا استخدمنا معظم العلاقات اللي احنا بدأناها، وعرفنا ازاي نتعامل مع الستراكشرز باشكال مختلفه وحالات مختلفه. اشكركم والى اللقاء ان شاء الله.